يا اسطى انت رايح فين؟ اسافر سوريا، اسافر فين يعني؟ رايح سوريا تعمل ايه؟ يا عم انسى، انت شفت اللي حصل فيا هنا. هتسيب اخوك احمد كخ هنا يا اسطى؟ لا يا اسطى، ما اقدرش ابعد عنك والله، بس الظروف معلش. بقول لك انت شفت اللي حصل فيا هنا ايه؟ انا عارف يا اسطى، انت طلع ميتين ابوك يا والله. ما انا عارف طلع ميتين ابوي. اه. اه ما انا عارف يا اسطى، انت طلع ميتين ابوك والله. والله عارف حاجه؟ اجدع واحد سوري شفته في مصر اقسم بالله. بس اقول لك ايه، انت هتسيب مصر كده ازاي؟ والله انت مش هتشوف زي مصر يالا. والله دي بلد الرجوله والجدعنه يا اسطى اقسم بالله. انا خلاص هتسافر وتسيبني. بس عارف حاجه؟ انا عازمك على كشري. انت عازمني على كشري؟ احمد كوخه هيعزمني على كشري. ماشي يا عم خلصان، هروح معاك. ماله احمد كوخه؟ بس ايه، هتعزمني على كشري هعزمك على قصب برضه. عازمني برضه على قصب. ماشي خلصان يابا. احلى مسا عليك، تعال. يو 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 مني ام الحج. جماعة الخير، كيفكم؟ شو الأخبار؟ قبل ما نبلش هذا الفيديو، شكرا كثير على 1000 مشترك على اليوتيوب، وشكرا على 17000 على الفيسبوك، وهالمشاهدات الحلوة اللي عم بتصير. شكرا لكل حدا دعمنا ولو بزر لايك. من فترة نزلت مقطع على الانستغرام، حكيت لكم احكوا لي ايش انزل على اليوتيوب، ان كان سكتش او فلوج او الى اخره. فاغلبيتكم قال لي كاج انت بما انه سافرت على مصر ليش ما بتحكي لنا عن تجربتك بمصر هنيك؟ بالبداية مصر بلد كثير حلو، بلد كثير كبير، بس للاسف انا ما فتلت هنيك، حتى على الاهرامات ما رحت لانه ما بحب اطلع كثير وافتل، وبتعرفوا انتم ترجمه ما في مصاري. ف ضليت سنه واربع شهور بمصر، كانوا كثير حلوين، بس الاربع شهور احلى من السنه كلها يعني. ليش؟ السبب انه هنيك عندهم العمله فرقت كثير كثير، غلي الدولار عندهم واختلطت الامور ببعضها والرواتب صارت جدا ضعيفه. فانه أنا اول ما طلعت لهنيك كنت باخذ 700 جنيه اللي هو كان تعمل 500 دولار. 500 دولار كنت اخذ 700 جنيه اللي كانت تعمل 50 دولار. ال 50 دولار بالبدايه اللي طلعت فيها كانت طعميني وتشربني واطلع وادخل وابعت منها لسوريا بالشهر. بعدين ضربت ب 700 جنيه، صرت اخذ تقريبا يمكن 20 دولار ونص، يعني صرت اكل واشرب وبالزور، عرفت؟ فانت كشاب بده يطلع على مصر ويشتغل صانع، نصيحة من اخوك لا تطلع جد جد، لا التوريطة اللي اكلتها انا على وجهي. وطلعت واشتغلت صانع هنيك وما مشي حالي ابدا ابدا ولا بشكل من الاشكال. طبعا انا طلعت كان السبب الرئيسي هو قناة اليوتيوب، لانه بتعرفوا بسوريا ممنوع اليوتيوب والى اخره. ف من ناحية الشعب المصري هنيك صدقني، مو مجاملة لا والله، بس كتير طيبين وجدعان وبنشد فيهم الظهر بشكل عام يعني. ومو كلهم، اغلبيتهم يعني بكل البلاد، لانه بتلاقي الكويس والمنيح والعاطل والى اخره. بس صدقني لما بتعاشرهم بتلاقيهم كتير كويسين. عاشرت انا كتير، عاشرت قهراوي واسكندراني واسواني وكتير عالم. ففي ناس عن جد وقفت معي وقفات حلوه، وطبعا في رفقاتي السوريين هنيك كمان وقفوا معي. بس للاسف بدك تلاقي مصاعب شوي. واذا ما اكلت، طلعت على مصر ما اكلت الكشري، صدقوني انت ندمان كثير كثير، لانه الكشري كثير واو. ثانيا، مثل ما قلت لك، اذا انت شاب بده يطلع على مصر لا تشتغل صانع ابدا. اذا بدك تطلع تشتغل صانع خليك بسوريا وخليك ببلدك احسن لك، لانه نفسها نفس سوريا تماما، ما بتختلف شيء ابدا من ناحيه المعيشه يعني. اما اذا بدك تطلع وتفتح مشروع هنيك ومشروع حلو وناجح، فبنصحك تطلع على مصر، لانه مصر قلت لك بلد كثير رائعه وكثير حلوه. انت كشاب سوري بدك تشتغل عند ناس، بدك تشتغل عند سوري، فمو كلهم كمان، اغلبيه السوريين اللي فاتحين هنيك عم بحكي لك اياها عن تجربه. بتعرفوا هذا اللي شاف العز بعد 2011، هذا اللي بيفكر الماكدونالدز هو تغيير زيت للسيارات مو اكل، هذا هو نفسه بتشوفه هنيك. يعني بيطلع ميتين امك ب 100 جنيه مثلا بالنهار. فانت مجبور هنيك وبدك تسكن. وهذا بالبدايه انا كنت ساكن بسكن شبابي، بعد ما غلي الدولار عندهم وقامت الدنيا هنيك اضطريت انه اسكن بالورشه، وصرت اصور بالورشه وكثير تعذبت. بالاخير نزلت لانه الوضع صار كثير صعب هنيك. وهلا على فكره اكون معك صريح كاخ، انه هنيك هلا الوضع كثير بشع، مو مثل قبل. يعني عندهم العمله صارت الدولار عندهم ب 40 جنيه، خربان بيت مان. ثانيا بدي اعطيك شغله،
امشي فيها اذا انت خلص ناوي وبدها تسافر على مصر وبدها تطلع على مصر والبلد كتير حلو قلت لك والى اخره. صديقي ما تأمن بحدا عن جد. الشغله الاساسيه اللي بدك تعملها لما بدها تطلع ما بدها تطلع انه انت شادد ظهرك اللي عندي فلان، انا عندي ابن عمتي هنيك، انا عندي ابن عمي، عرفت؟ لا، انت طالع لحالك، لا تأمن بحدا ابدا ابدا. يعني انا بمصر عملت خير وما اكلت شر كتير. فانت وقت بدها تطلع لا تطلع، اطلع اركض ورا حالك، بس اركض ورا الشي بدك توصل له انت عن جد. مصر قلت لك كبيرة كتير وبدك تشوف كتير مغريات، كتير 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 لدرجة انت ما بتتصورها. يعني بدك تشوف كتير مغريات تستغرب. عندهم الشغلات اللي نحن عنا اياها بسوريا امر كتير صعب، عندهم اياها ايزي، هن اغلبيتهم بفهم علي يمكن، والوضع شوي مكركب في قلب بعضه. ولما بدك تعاشر عرف مين تعاشر هنيك، لانه قلت لك مو كلهم كويسين. كمان اكلت كم من عالم مصريه هنيك، مصريه هنيك، فبدها تكون قد حالك. فمثل ما قلت لك زمان، انت خرج تطلع وتفتح مشروع هنيك بدها تطلع صانع، لا تطلع ابدا، لانه بده يطلع ميتين امك قلت لك. فاذا في بلد تاني، ايش بك حجاب طلع علي، فاذا في بلد تاني هذا طاول، ايش في علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم اخوي باكيتي. طب تقعدوا انت، ادور على باكيتي. خذ ضخم من عندي. بكره قلت لك بدها تطلع تفتح مشروع، اطلع، بدها تطلع كصانع لا تطلع ابدا، اطلع على غير دولة احسن. وبرجع بقول لك ايه بقول لك انه اذا صار كم مرة قلت لك اذا تطلع، لا يا اخي لا تطلع، خلاص خليكم صار كم مرة قلت له لا تطلع له. فقلت لك اذا مالك مضطر عن جد تطلع فلا تطلع ابدا، خليك ببلدك. ومثل ما قلت لك لا تأمن بحدا ابدا، اطلع انت شد حالك بحالك مشان ما تتخوزى هنيك وتقول لي كيف انت عرفت. فهي هي كانت حياتي في مصر. طبعا ما راح احكي لك، انا بحكي لك على الصعيد المهني، ما بحكي لك حياتي الشخصيه ابدا. اذا بدي احكي لك الشيء اللي شفته هنيك بتبكي. ف بالنهاية كل واحد حر، هو بيعرف مستقبله، هو بيعرف حياته. فطلعت بس وضحت لكم كم شغله واساسيات هنيك. ما بعرف اذا حكيت لكم شيء ولا ما حكيت لكم، المهم انه حكيت. ولهون بيكون خلص الفيديو اصدقائي. لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا بالقناه وتفعلوا زر الجرس. I love you جدا وكثيرا. باي يا بيب.